طب كيف تكون العلاجات الروحية؟ الروحانية احيانا افتح الشريان المغلق بيها. الله. يعني امر الخادم هذا النوع من الجن، اقول له افتح لي هذا الشريان، يفتحه. الله، شو البساطة، شو السهولة، ايش تسوي انت؟ واحيانا احنا نسوي عملية لبطن الواحد واهله قاعدين، بعد ساعة يقوم ينزف، يطلع بخروج دم. شلون طلع بخروج دم؟ هذه كثير من الدجاله ينطونك مادة من تطلع يطلع على شكل خيوط، وهذا نوع من انواع الدجل. هذا نوع من انواع الدجل، هيدا اللي نحن بدنا نبينه. هذا نوع من انواع الدجل، هذا نوع من انواع الدجل. لانه انا لما سمعت هيدي وهيدي بنسمعها من زمان. لا لا، هذا منطقيا انه كيف الانسان بده اسمعيني، هذا نوع من انواع الدجل، يعطيك شيء اصفر ويقول لك طلع والله طلع السحر منك، او يعطيك كركم، عرفت شلون؟ تستفرغ انت نتيجة اختلال التوازن بالمعدة، شوف طلعت لك السحر. هذا نوع من الكذب، نوع من الدجل، نوع من الدجل، نوع من الشعوذة، وهاي الناس ينضحك عليها. انت فهمتي قصدي؟ اعترف على نفسه بنفس ذات نفسه.